مرحبا مجددا وتحياتي لجميع الأصدقاء والصديقات. حلقة جديدة من كتاب ونقاش. كتاب اليوم هو رواية سقوط الإمام لصاحبتها الروائية الدكتورة نوال السعداوي. ترجمت الرواية إلى 14 لغة. في علاقتنا بهذا النص الروائي الصادر سنة 1987 تقول نوال السعداوي في المقدمة للطبعة الأولى: حاولت أن أكتب هذه الرواية وأنا تلميذة في المدرسة، لكن لم أعرف كيف أكتبها. الفكرة في رأسي والأحاسيس والشخصيات، لكن اللغة لا تساعدني. وعاشت معي هذه الرواية تطاردني، وزاد إلحاحها علي بعد السنين 10 الأخيرة. ترمقني عيون أشخاصها في اليقظة وفي النور. إذن هذا في علاقتنا بتقديم أولي كتبته دكتورة نوال السعداوي. في علاقتنا كذلك بالسياق المتعلق بظهور هذا النص الروائي، من المعروف أنه بعد 17 سنة من صدورها أمر أو أوصى مجلس البحوث العلمية بجامعة الأزهر بمنع هذا النص الروائي. تمركزت القضية الأساسية التي استقطبت جهد نوال السعداوي حول النظام البطريركي الأبوي، بحيث حاولت التعبير عنه بأشكال مختلفة، ومن بينها السرد والنصوص الإبداعية. إذا نوال السعداوي تكون أقرب إلى الدقة، وهي تؤرخ لتبلور هذا الشكل الإبداعي، بحيث عبرت عن وعيها الشقي بهذه القضية المحورية، خصوصا أنها قدمت الرمز المركزي الذي يمثل أطراف النظام البطريركي، وهو الإمام، باعتباره حاكما مطلقا يلتحف عباءة الدين ويخترق طابوهات السياسة ومحرمات المجتمع ليصدم ضميره وينقض ثوابته المستقرة في الوجدان، ثم يلقى نهايته المحتومة. إذا نجيب محفوظ كذلك سجل هذا الحدث، ولكن ببراعة خاصة في روايته يوم قتل الزعيم، بحيث انتصرت رؤيته السلبية عن السادات على رأيه الإيجابي في سياسة السادات، غير أنه لم يكن مهموما بالنظام البطريركي شأن نوال السعداوي، بل كان معنيا بمفارقة السياسة وعبثية المأساة. إذا نوال السعداوي جمعت كل أهدافها في بؤرة واحدة، وهي الشخصية الطاغية التي تحكم باسم الله. اعتمدت الكاتبة على تقنيات السرد لبناء المتخيل الروائي. إذن هي تعرف بأنه لا بد من التدرع بالكثير من الدهاء لكي تخوض منطقة المحرمات الاجتماعية الشائكة، بحيث عثرت على بغيتها من خلال تسمية الشخصية الذكورية بالإمام، الذي يجمع بين ظلال المقدس والمدنس، ولم تتردد في تسمية قرينته الأنثى ببنت الله. إذن تخشى عواقب ذلك وتبوح في الرواية، بحيث تقول: هو اسم ينتهك المحرمات في حد ذاته، فكيف تجرؤ فتاة على أن تحمل اسما محرما إلى جانب حملها جنينا غير الشرعي؟ قد يباح في المسيحية أن نسمع ابن الله وهو المسيح، لكن أن نسمع بنت الله فهذا غير وارد تماما. إذن مع كل هذا تمضي نوال السعداوي لكي تثبت هذا الاسم، كي يكون لها قدر من الحرية والسلطة كما تقول. إذن تراوغ في بعض المشاهد أكيد لكي تصوغ المشاهد على صورة الحلم، مستثمرة التوافق الشديد بين طبيعة الحلم والأدب، على اعتبار بأن كلاهما متخيل ولا مسؤولية عليه في عرف النقد والشرائع معا. إذن في الحلم دائما يتراءى على شكل من خلال الأحلام التي تتحدث عنها، بحيث نقرأ في النص الروائي: الحلم يتراءى لي على شكل رجل واقف في الظلمة، ويده اليمنى خلف ظهره، رأسه يلمع تحت الضوء بغير شعر، ووجهه يغطي الشعر، يرتعد جسمي تحت الغطاء، وعيناي مغلقتان، يحرك يده اليمنى خلف ظهره، يرفعها أمامي ويفتح أصابعه، أتحسس كفه الكبير الحاني، أضع رأسي على صدري وأغمض عيناي، أصحو من النوم وجسمي مبلل بالعرق والرجف. إذن كذلك هذا المشهد يجب أن لا يدعنا نغفل عن المشهد التالي مباشرة للحلم السابق، إذن ويختلط به في الآن نفسه، بحيث تقول: سمعت الطلقات
بأذني ورأيت الإمام يسقط وجهه كان معلقا في السماء يعكس شعاع الشمس. دوى الصوت كالرعد وتحول الضوء إلى شعاع نووي. أصبح وجهه ناحية الأرض بلون التراب. فوق المنصة كان وجهه مضيئا كوجه الله. انقلب عند السقوط وأصبح داكن اللون كوجه الشيطان. لم أكن رأيت الشيطان من قبل لكنني رأيته في الحلم وحكايات الجدة العجوز نجتمع حولها في الليل قبل جرس النوم تحكي لنا عن الشياطين وأرواح الجان. كنت لا أزال في بيت أطفال ولا أعرف وجه أمي ولا أبي. إذا وتمثل حسب تصورها يعني الجانب المتعلق بالإمام بشكل عام. سورة الإمام بحكم أنها هي المركزية تمثل الأب القاهر والزوج العاهر وتجمع جميع رموز السلطة في كما نقول في كفة واحدة. إذا كذلك تنطلق مرة لكي تحكي بلسان الإمام ومرة أخرى بلسان الأنثى المتمردة أي بنت الله التي تطرح أسئلتها البريئة حينا والآثمة حينا آخر. تحكي عن أحلامها وكوابيسها وأصوات الرموز العديدة دون أن تصنع نماذج بشرية بل يطغى طبع التجريبي بشكل كبير. إذا هذه الرواية كذلك وظفت لنا الأحلام وتجاور الأصوات. استعانت كذلك إلى جانب هذا بفلذات مهمة من التراث بحيث أدرجتها في سياقات مختلفة. اعتمدت تحريك قصة شهريار مع خيانة الزوجة مع العبد الأسود لكي تعيد إنتاج شخصية شهرزاد في مستويات مختلفة. وظفت كذلك طرفا من رسالة الغفران لتعيد إنتاج شخصية رسالة الغفران للمعري في مشاهد القيامة وعبور الإمام على الصراط المستقيم بصحبة زوجته الأولى. إذا كذلك العناصر العديدة أشارت إلى موقف الرجل العربي من جسد المرأة توظيفها إذ ينادي الرئيس الإمام مسؤولا عن الأمن ويأمره أن يحضر له جارية عذراء إلى غير ذلك. إذا عموما هذه الرواية هي رواية تعج بالأصوات وتعج بالشذرات التراثية وكذلك الرؤى السردية التي تختم بالمحاكمة التي يتصارع فيها عوالم مختلفة، عوالم السلطة المطلقة وعوالم التمرد المطلق. تصارع رفض الحكم باسم الله، يصارع ذلك الحكم المطلق في شخصية الإمام لكي يعلن سقوطه كنوع من الانتصار لضرورة محاكمة من يلتحفون عباءة المطلق وعباءة المقدس لكي يبرروا سلطتهم ويبرروا مركزيتهم إلى غير ذلك. هذه شذرات عامة حول هذا النص الروائي. طبعا لا يغني عن قراءته. طبعا هذه النموذج الذي لديه هو الطبعة الثالثة. أكيد الرواية متاحة. سأضع رابط قراءتها PDF أسفل الفيديو. أرجو أن تكون حلقة موفقة ودمتم بألف خير.